تصور انت عادي. يلا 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 ما في مشكلة. هاي احنا هون محل الشرش هون. هاي هون كل الشغلات هاي حلوة. شغل غزلين. يلا هاي تعال. جمال سعادة هاي معنا هون، تحياتنا. وهي كمان فضل فريني، تحياتنا. واحنا هي هون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا هون هاي كلها شغلات منتجات فلسطينية. هاي شاي الغزلين. وبعدين هون جبنا عميد هون ألبان، أجبان، جبن نابلسي، زيتون، جميد، الغزال هون، هون علكة علي بابا، وهي بهارات، وهي عسل. يمكن بياخذ من عندنا سلة الزيتون. وهي احنا هون كله. وهي بزر زي ما انتم شايفين. وهي هون حاجة. وهي تمر، هاي منتجات فلسطينية أردنية. وهون وهي هون هذا محل الشرش هون، شرش في الشارع. شوكولاتة رام الله. نفسها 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 بتاعت النسر. نفسها جود. خذ خذ. هاي بس اجي صار سلفانا، هاي سلفانا، سلفانا بس اجي بتاعت رام الله. خل، دبس الرمان. بالاردن، هاي بالاردن نقلوه على الاردن، محل واحد بيبيعها في كل عمان. بتحب تقولي طلعك ما في مشكلة؟ طيب. تسلم. يلا انا بس رح نزله اليوم هذا كمان. انا بروح بشتريها. المهم انه طلعنا بالفيديو الاول. بتحب تحكي بالفيديو الهاي؟ لا لا خلص بدي راحتك. ها يلا احنا هون. زيت زيت هذا.